لا قفلتني السكر اللي فيها. انا اول مره اكل بيتزا مسكره، مش حلوه خالص. مساء الفل عليكم، ايه الاخبار؟ النهارده جبنا احسن مطاعم مصريه بتعمل امريكان بيتزا في مصر، وعايز اقول لكم ان احنا التجربه النهارده مختلفه، لان احنا مش جايبين بيتزا عاديه، احنا جايبين سي رانش بيتزا. وجبنا السي رانش بيتزا لان انتوا زي ما انتوا عارفين البحريات والحاجات دي بيبقى فيها زفاره، بتبقى مش كويسه، فمين في المطاعم اللي احنا جبناهم النهارده هيطلع احسن كواليتي فيهم. عايز اقول لكم ان فرق الاسعار النهارده كبير جدا ما بينهم. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه، ولو في افكار لفيديوهات جديده يا ريت تكتبها لنا في الكومنتات. معانا النهارده بريموس بيتزا، بيتزا بارتي، وبيتزا تايم، وبيتزا ستيشن، روما بيتزا. يلا نحطهم على جنب ونبدا من ارخص واحد. هنبدا باول واحد معانا النهارده بريموس بيتزا بسعر 220 جنيه. ده كده شكل العلبه بتاعت بريموس بيتزا. شكل العلبه جميل، عليها كده عامل علم فلسطين، وبرده جايب كفر، جايب كده كيس هتلاقي فيه المعلقه وجلافز وكده، شكلها شيك بصراحه. تعال نلبس الجلافز وبعد كده اوريكم شكل البيتزا. طيب هو بريموس جايب منديل ومعلقه وسكينه، مفيش جلافزات. هنجيب احنا جلافز. المقارنه النهارده هتبقى على السعر وكميه الحشو وطعم البيتزا وطعم صوص الرانش. انا عايز اقول لكم ان انا جايب كل البيتزا جايبينها وسط ميديوم، فدي اول واحده ب 220 جنيه. تعالى كده عشان اوريكم شكلها. دي شكل كده البيتزا بتاعت بريموس. عايز اقول لكم ان انا بحب الصوص الرانش عندهم جدا. جاي معاها كاتشب، هم اللي عاملينه كده، شكله برده جميل قوي. هقول لكم بقى مكونات البيتزا دي ايه، يعني مكونات البيتزا بتاعت بريموس ايه. مكونات البيتزا بتاعت بريموس عباره عن جمبري وكالابوريا وزيتون وفلفل اخضر وصوص الرانش والموتزاريلا. في ناس هتفرق في المكونات هنشوف، بس يلا نقطع بقى ونجرب. هو بالنسبه ان هو ارخص واحد وانا باكل من عنده بصراحه، يعني عارف لما بتيجي تطلب بيتزا مثلا من الفطاطري تبقى البيتزا مثلا عامله كام؟ يعني اغلى بيتزا هتلاقيها عامله 120 جنيه مثلا بتاع. فان هو يبقى ارخص حد جاي وفي نفس الوقت سعره عامل 220 جنيه، فانا مش عارف هل فرق السعر هيستاهل، لان في ناس ضعفوا في السعر. طيب ده منظر كده العجينه. هي امريكان بيتزا، فهي مش تخينه قوي ومش رفيعه قوي، هي وسط كويسه. العجينه مستويه كويس، شكلها مستوي كويس. تعال ندوق كده. بموت فيها بصراحه. طعم الجمبري باين، والكابوريا برضه طعمها جميل. طبعا احنا مش هنسال في الحلقه النهارده او في الفيديو النهارده الحاجات دي فريش او لا، يعني لان هو مش هيبان قوي في وسط البيتزا والخبز والعجين وكده. بس ما فيش طعم زفاره خالص، طعمهم حلو. الزيتون مش مؤثر خالص على التجربه، يعني هو مش قافلني او مش حادق زياده. المكونات طعمها حلو، العجينه طعمها حلو جدا، هشه مش معجنه خالص. يعني الميكس كله على بعض طعمه لذيذ وفي انسجام ما بينهم كده، يعني الدنيا لذيذه قوي. وعايز اقول لكم ان الصوص الرانش اللي فوق ده اصلا معايا بيعمل اضافه عاليه قوي مع البيتزا من بريموس بصراحه. زي ما قلت لكم كميه الحشو كويسه، يعني انتوا عارفين السي فود ما بتبقاش هم بيحطوا من فوق كده بس الجمبري والكابوريا بس، يعني الحشو فيه مش كتير قوي. يعني انت قلت الحشو ايه؟ الحشو متوسط، يعني الحشو مش كتير. فهل هيجي حد الحشو بتاعه اكتر من حشو بريموس ولا لا؟ هنشوف. تقييمي ليه مع اني بحبه جدا، بس عشان فعلا كميه الحشو مش كتير هديله 8 من 10. ويلا نخش في اللي بعده. تاني واحد معانا النهارده بيتزا بارتي، جاي بسعر 270 جنيه. ده السعر اللي بعده على طول. فرق السعر بينه وبين بريموس حوالي 50 جنيه. دي شكل البيتزايه. شوف الجمبري كبير قوي عليها من بره، يعني في بريموس كان الجمبري صغير، وكمان الكابوريا كبيره شكلها كويس. في فلفل وفي زيتون. وعايز اقول لك ان دي البيتزا اللي معانا الوحيده معانا النهارده اللي عليها مشروم. فهل الميكس بتاع المشروم مع السي فود وكده هيبقى جميل ولا لا؟ بس انا ملاحظ ان كميه الرانش اقل شويه من بريموس بيتزا. بس بصراحه حجم الجمبري زي ما انتم شايفين كده كبير، حجم الجمبريه كبير جدا بالنسبه لانها بيتزا يعني. تمام. في كده جاي كيس كده فيه المنديل وسكينه وشوكه، مفيش برده جلافز. طيب انا مش هحط اي كاتشب او اي صوص جاي مع البيتزا خالص عشان ما ياثرش على التجربه، يعني بما اننا طالبينهم كلهم ان هم رانش يعني. عايز اقول لك ان صوص الرانش بتاع بريموس حلو جدا، طعمه جميل. وانا ما جربتش باقي المطاعم اللي جت دي، فهندوق بقى هل صوص الرانش طعمه احلى عند بريموس ولا عند حد تاني. بس كميه الحشو جايه هنا فعلا في البيتزا دي كبيره كتير، والجمبري نفسه كبير. فتعال الاول كده انا عايز ادوق بس صوص الرانش الاول. لا صوص الرانش هنا مختلف، تحس ان هو معمول ومتزود عليه شويه شوربه بتاعت حاجه بحريه، سمك. في حته كده عامله زي شوربه سي فود كده، فمش عارف هل ممكن يكونوا عاملين صوص كده ولا لا بصراحه، بس طعمه مختلف خالص عن بريموس بيتزا. يعني هم حاطين لي جمبريه في النص اقطعها، والله اتقطعت والله. يعني انا ما اشوف جمبريه بتتقطع من شكلها مستويه جامد. ده المنظر كده بتاع العجينه. بصوا الجمبريه كبيره قد ايه، وهنا برده الجمبريه قد ايه، وفي هنا اهو كابوريا وزيتون
المشروم محطوط من جوه وانا شايفه. انا عايز تيست الجمبري عشان حاسس ان يبقى في اختلاف كبير. عايز اقول لكم كمان، بص في هنا من جوه برده الكابوريا، منظر الكابوريا من جوه، فالحشو من فوق ومن جوه، فالموضوع لذيذ قوي. العجينه جايه مستويه جميله، كميه الجبنه كويسه. يلا ندوقها. طيب بص، هي طعمها حلو جدا، بس انا عندي تعقيب على شويه حاجات. اول حاجه كميه الزيتون كتير، وعارف انت الزيتون لما بيقعد عندك كتير فبيبدا يمرر في الاخر كده، ففي افتر تيست مراره في بقي. بس عايز اقول لكم ان الجمبري التتبيله او طريقه العمايل، الطريقه المعموله بيها الجمبري حلوه جدا، والكابوريا طعمها حلو جدا. وعايز اقول لكم ان الجمبري مستوي كويس كويس كويس، جميل جميل جميل. العجينه ما عنديش تعقيب عليها قوي، يعني هي كويسه، طعمها كويس، مش معجنه. بس موضوع الزيتون ان هو كتير ده مقفلني بصراحه. بس على كميه الحشو وبالنسبه للسعر، لا الحشو بتاعها كتير بصراحه. هم بس لو خفوا موضوع الزيتون ده، لو قللوا كميه الزيتون المحطوطه، او يكون الزيتون فريش عن كده شويه، يعني الزيتون يكون مش بقاله كتير، يعني هيبقى طعمها حلو قوي. تجربه لذيذه. صوص الرانش برده شويه، انا عايز اقول لك هو صوص الرانش بتاع بريموس بيتزا عاجبني اكتر، فانا لو جبت الرانش بتاع بريموس بيتزا وحطيته هنا وشلت الزيتون هاكل دي وش. فتجربه لذيذه. موضوع الزيتون بس يمكن جاي في الاوردر ده كده، انما باقي الاوردرات بتطلع احسن من كده، فانا هديله برده تقييم 7.5 عشان ما اظلموش. حشوه اكتر ولكن موضوع الزيتون المراره في اخر كل قطمه هتقطمها مش هيبقى لذيذ قوي، والصوص بتاع الرانش مش كتير ومش افضل من بريموس. يلا نخش في اللي بعده. تالت واحد معانا بيتزا تايم. بيتزا تايم جاي بسعر 330 جنيه. المكونات عباره عن ايه؟ المكونات كابوريا، جمبري، صوص رانش، جبنه موتزاريلا. ده اللي هم كاتبينه على السايت بتاعهم. هنبص على الشكل بتاعها كده، هفرجكم الشكل بتاعها. بص هو ده الشكل بتاعها كويس، بس انا مش شايف الجمبري ولا شايف الكابوريا. صوص الرانش كتير بس انا مش شايف جمبري ولا كابوريا، شايف زيتون وجبنه موتزاريلا. ممكن يكون الحشو جوه ولا ايه بقى، هنشوف تحت الجبنه. طيب مفيش جرافزات برضو، ناخد احنا جرافز. سعر 330 جنيه سعر مش رخيص خالص، ان انت بتتكلم في بيتزا ميديم. بس انا شايف البيتزا من بره كده انها فقيره قوي، يعني انا مش شايف لا جمبري ولا كابوريا ولا شايف حاجه. فاحنا هنبدا ندوق صوص الرانش. هو انا ملاحظه هنا ان العجينه كبيره قوي بالنسبه للحشو، يعني انا مش شايف الحشو، انا شايف ان العجينه كبيره، والعجينه كده عشان يعني الاطراف نفسها ما فيهاش حشو، فالعجينه واخده تحمير زياده كده. تعالى بس ندوق قبل ما نبدا كده ايه صوص الرانش عامل ازاي. هو حاطط كميه كويسه بصراحه، مفيش ريحه زفاره. صوص الرانش تقيل، طعمه حلو، بس تحس ان هو عليه جبنه شيدر، ملمس معايا جبنه شيدر كده. طيب بيتزا تايم ده شكل كده العجينه، الزيتون واصل لغايه اخر العجينه من تحت، يعني انا مش عارف هم عملوها ازاي بس تمام. بالنسبه للحشو يعني انا هحاول ايه. بص ده حجم الجمبري كده، جمبري صغير خالص، بس مش لاقي حشو تاني بصراحه، بس الحشو بتاعها ضعيف خالص يعني. بس صوص الرانش طعمه مختلف وطعمه حلو لما دقته، يعني عجينه مستويه، مفيش ريحه زفاره، في طعم تدخين انا مش عارف جاي منين. هي تجربه حلوه بصراحه، الطعم بتاعها جميل. نوع الجبنه اللي مستخدمينها بريميوم جدا. عايز اقول لكم طعم الجبنه مغطي على حاجات كتير قوي، طعم الجبنه جميل. عايز اقول لكم ان يعني انا بعد ما خلصت كتير قوي من السلايز ما قابلتش اي جمبري او حاجه، فهدوقه. طعم الصوص اللي من فوق مغطي جامد قوي على طعم الجمبري بصراحه، بس هو في سنه سبايسي بس. فالكابوريا احنا ما لقيناهاش، بس يعني ملهاش نصيب بقى تطلع ملهاش نصيب تطلع معانا. تجربه كويسه، ولكن انا حاسس تجربه فقيره قوي على 330 جنيه. هو جاي سبايسي وانا ما طلبتهاش سبايسي، فالعجينه ناشفه قوي، بس صوص الرانش ده جامد، طعمه حلو قوي بصراحه. انا موضوع ان مفيش حشو 330 وكده الموضوع صادمني بصراحه، وبرده من الاطراف مفيش حشو، يعني هديله 6.5 من 10. يلا نخش في اللي بعده. رابع واحد معانا بيتزا ستيشن. عايز اقول لك ان هو يعني هي اتقل كرتونه جت النهارده بصراحه، جاي بسعر 365 جنيه مقاس ميديم. فهل 365 جنيه بيتزا ميديم هل هيستحق الطعم ولا لا؟ يلا نفتح كده الكرتونه. ده منظر البيتزا، شكلها بيتزا ايطالي خالص كده، واحنا طالبينهم كلهم زي بعض امريكان بيتزا، ومعاها اربعه كاتشب. صوص رانش كتير، لكن الاطراف كلها زي ما انتم شايفين كده فاضيه، ما فيهاش حشو، والعجينه نفسها عاليه قوي. بيتزا ستيشن جايب كيس، معلقه وشوكه، ما حدش فيهم جايب جلافز، مع ان يعني بتهيألي انا من الناس اللي بتحب تاكل بيتزا بايديها، يعني مش بشوكه وسكينه، ولكن بنلبسه عشان التصوير ما نبهدلش الدنيا. حاجتين بيتاكلوا في البيت، البيتزا والكوارع والمانجا. البيتزا والكوارع والمانجا ليه بقى؟ لان الكارع بيبقى عايزك، فمش هتعرف تعمل كده بره. البيتزا فيها ايه؟ البيتزا فيها طماطم، انا شايف قطع طماطم، كابوريا، الجمبري الكوكو خالص. تعالوا بس ندوق صوص الرانش. ده صوص جمبري مش صوص رانش، عارف كده، عارف طعم قريب لطعم ايه؟ قريب لطعم صوص البتر فلاي، بس في سنه مزازه كده خله. طيب هي الاطراف مش حاطين فيها جبنه ولا حاجه، واحنا ما طلبناهاش كده بصراحه، ولكن شكله يبقى فيه مفاجاه ولا ايه؟ بس هي بتلخبط علينا. ايه ده؟ في ايه؟
ايه اللي حصل يا جماعه؟ الكابوريا باينه وفي جمبري باين. جمبريه دي جمبري مش صغير قوي ولا كبير قوي، بس انا ملاحظ ان هم حاطين قطع بصل زي السلطه كده مش مستوي خالص، ونفس القصه برضو طماطم، فمش عارف. تعالى كده بقى نجرب هي سايبه خالص من بعدها، العجينه فكه خالص، وعايز اقول لكم ان العجينه رفيعه جدا، وهي شبه بيتزا ايطالي جدا يعني. هي ندوق. بص، هي كميه الحشو كتير جدا، يعني هو جمبري صغير بس برضو كتير، والكابوريا كتير جدا. عايز اقول لك انها تقيله من كتر الحشو اللي جواها. موضوع الخضار الكتير ده هو صاددني بصراحه، لان هو كتير قوي ومحطوط سليم، فمش راكبه معايا. هقول لكم الحاجات دي يعني التوبنج لوحدها لو مش محطوطه في العجين دي ومحطوطه في عيش، هقول ان ده سندوتش عادي. يعني مثلا جايب سندوتش حاطين فيه بصل وطماطم، وهحط بقى معاه اللي انت عايزه بقى. عايز تحط معاه جمبري مع كابوريا، عايز تحط معاه برجر، فاهمين قصدي؟ عارف انت الستاندرد بتاع سندوتش برجر، بصل طماطم صوص من فوق. دي بيتزا والتاني برجر، يعني دي فيها السي فود والتاني برجر. هو طعمها غريب قوي بالنسبه لي بصراحه، يعني اكتر حاجه ضايق طعمها طعم الصلصه والخضار اللي هو اللي بيقرمش ده. عارف بافلو برجر لو عامل بيتزا هتبقى هي دي، بس فيها نسبة سكر كده، في سكر في الموضوع مع الصلصة والطماطم مع البصل. طب هو الجمبري طعمه كويس، والكابوريا طعمها كويس. حجم الجمبري صغير ولكن طعمه حلو جدا. الصوص اللي فوق طعمه كويس مش وحش. موضوع بس ان الخضار محطوط زي ما هو كده، ما استواش ولا اي حاجه، قافلني بصراحه من التجربه. ده غير ان احنا كنا طالبينها امريكان بيتزا وهي جايه لنا شكل الايطالي قوي، جايب عجينه رفيعه خالص وصلصه كتير. النهارده بنجرب الامريكان بيتزا، فانا مش هعرف اديها اكتر من 7 من 10. فكده بسعر 365 جنيه واخده 7 من 10. يلا نخش على اخر واحد معانا، اخر واغلى واحد معانا بسعر 385 جنيه، روما بيتزا. روما بيتزا ده شكل العلبه بتاعته، مقفل العلبه كويس بصراحه. تعال نشوف هيبقى جواها ايه. طب ده الشكل بتاعها، الزيتون كتير قوي من بره، صوص الرانش كتير، يعني الحشو مش باين. جايب معاهم قرن فلفل، مش احنا فاهمين فطاطري ولا ايه؟ لا روما بيتزا عادي ماشي يعني. وباعت زياده كده علبه رانش، حركه حلوه بصراحه عشان اللي عايز يزود رانش. هو كان باعت كيسين وبس من غير جلافز وما فيهمش معالق، فهنيجي اخد معلقه وسكينه من حد تاني. بس منظر قفلني قوي من البيتزا اللي قبلها، يعني منظر الحوار الايطالي او اللي هي الاطراف تبقى عامله كده، ده قفلني بصراحه. بسعر 385 جنيه انا شايف ان الحشو اللي انا مش شايفه، او يعني شايف جمبري كده بعيد، غالي قوي على السعر ده. فهنجيب الشوكه والسكينه، وزي ما قلنا هندوق الرانش الاول. طيب صوص الرانش طعمه معقول كويس، يعني هو مش احسن واحد جه النهارده ولا هو اسوأ واحد. ما فيهوش حاجه غريبه الصوص الرانش خالص. هقطع كده سلايز عشان اوريها لكم. بس هي من تحت ناشفه جامد، هي ماسكه في بعضها جامد، فحاول كده نفكها. ايوه بص العجينه رفيعه خالص والحشو من فوق، بس دي الحمد لله ما فيهاش ما فيهاش سلطه ما فيهاش بصل يعني وطماطم وكده، بس الحته دي حاسسها معجنه سيكه كده، فهنفتح ونشوف. وبرده التوزيع بتاعت الخيار كده بص تحسه دبلان كده وقديم، بص فمش لذيذه يعني. بس هنجرب الطعم اوفر اول، هنقول عامل ازاي. طب هي مبدئيا عليها زعتر، طعمه واضح قوي. التتبيله اللي معمول فيها الجمبري والكابوريا يعني هم معمولين مع بعض في طاسه واحده مثلا، ومحطوطين كده على البيتزا. فالطعم عارف انت الحاجات اللي بتنزل من الجمبري ومع الكابوريا مع بعض في دسامه يعني في الموضوع. طعمها حلو ومش وحش، بس الزيتون مر قوي يا جماعه، والله الزيتون مر قوي قوي قوي، يعني مش عارف ليه مستخدمين الزيتون ده. طيب ملخص التجربه بتاعتها، مع انها مش جايه امريكان زي ما انا قلت لكم، المكونات بتاعتها الماتيريال نفسها بريميوم جدا، طعمها حلو جدا، كل حاجه فيها الدسم بتاعها، الرانش تقيل، طعمه كويس، طعمه واضح. الجمبري طعمه حلو، الحجم وسط بتاعه مش صغير خالص، طعمه كويس، بس معمول بتتبيله، بس مش مستوي قوي يعني. جيت اكله لوحده هو مش مستوي قوي. طيب هو على سعره بصراحه، وبس كميه الحشو قليله قوي على السعر ده، بتتكلم في حوالي 385 يعني 400 جنيه على بيتزا ميديان. يعني هو فيه جمبري 2 3 4 5، في 5 جمبريات، والكابوريا مش ظاهره، وكميه الجبنه مش كتير، والاطراف مش محشيه ما فيهاش اي حاجه، يعني هم عاملينها كده بس. الجمبري برده فيه تكه. وموضوع ان الزيتون موجود ده، اللي هو الزيتون الشكل ده، مدي طعم مراره كده غريب قوي بصراحه، مش راكب معايا. فتجربتي ليه يعني طعمه بالنسبه للطعم على التجربه اللي قبله لا هو احسن بكتير. انا هديله كام؟ هديله 7 من 10. يلا نخش بقى على التقييم العام. طيب كده افضل حد جه النهارده هو بريموس بيتزا. هو انا متعود اكل من عنده، بس انا مش ظالم اي براندات معاه والله. التجربه بتاعت بريموس بيتزا تجربه متكامله،
طعم الرانش حلو وماشي مع طعم الحاجه، الزيتون مش كتير، العجينه مستويه، مش هي تخينه قوي ولا رفيعه قوي، الجبنه المستخدمه بريميوم طعمها جميل. السعر بتاعه 220 جنيه، فهو ارخص سعر جه في الحلقه النهارده، احنا بنتكلم في 220، واغلى واحد عمل 385. بيتزا بارتي الحشو بتاعها كان كتير، الجمبري والكابوريا كانت كتير، طعمها حلو، الطعم بتاعه كان جامد. صوص الرانش بس ما عجبنيش شويه، ولكن اوفر اول بصراحه انا ارشح لكم بامتياز تجربوا بريموس بيتزا، تجربه جميله. السعر بتاعه مناسب جدا، سعره حلو جدا، والتجربه ممتازه بصراحه. ده كان فيديو النهارده من الدرش، استنونا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه، سلام.